بسم الله الرحمن الرحيم. يا مفرج الكربات يا الله، ويا غافر الخطيئات يا الله، ويا قاضي الحاجات يا ومستجيب الدعوات يا الله، وكاشف الظلمات يا الله، ودافع البليات يا الله، وساتر العورات يا الله، ورفيع الدرجات يا الله، وإله الأرض والسماوات يا الله، يا من عليه المتكل، يا من إذا شاء فعل ولا يسأل عن